يحكيو كيما تويك يقول لك تونس خذت الاستقلال، المغرب هربت علينا، مروك هربت علينا. في تونس وحدنا قاعدين نعبروا، كنا نعبروا وحدنا في الشيره نتاعنا اللي عندها اهتمامات كبار وكل شيء. تونس بريود نتاع الصحراء كبيره على الاخر، اللي ما فماش ديجا دي تورنوا ولا معناتها كسوا جيمنج ولا اي سبورتس في 2019 ديجا حاجه جراف على الاخر. اللي فهمت في تونس كنا وصلنا بريسك نيفو وقتها قبل شويه اللي كنا نجمو نترشقوا اكثر. هذيك هي المشكله، يعني العباد تترشق تقدم 10 خطوات لقدام، احنا تويك ولينا بالعام والعامين نقدموا خطوه كهو قاعدين. في الابيزود اللي قبله تفاهمنا على الفرق بين الجيمنج واي سبور، وقتاش دخلوا لتونس وكيفاش قدموا مع بعضهم قبل ما الجيمنج يهرب على الاي سبور. وتوا اجا نفهموا علاش الاي سبور كان يعبي ويلم اكثر عباد. لي زورغانيزاتور من الكوميونيتي بيدا، فهمتوا اللي كانوا معناتها عايشين معانا وكانوا دو جوور وكانوا يلعبوا هما اصلا وهما اللي جابوا الفكره وخدموا عليها ونشهت على الاخر. الببليك موجودين على خاطر فما كانت الانترنت حاجه ما يستعرفوش بها. بون في لامبواسيس نلعبوا في بيبلينيتات كنا وكلي حتى كي فما انترنت كلي نعرفوا شويه عباد من سوسه من صفاقس من كذا وكذا، نلعبوا مع بعضنا نوليو اكسايتد باش نتقابلوا. فهمت؟ جات بيريود قدمنا فيسا، طلع بالكدا الاي سبور في تونس، طلع الجيمنج، طلع اليوتيوب. ما تحسوا اليوتيوب والجيمنج هربوا والاي سبور بقى واحد بريسك في نفس المشكل. Les qualificatifs Twente, ça faisait partie du top 3 en termes de grandeur ou de jeu, etc. معناتها اليوم انت كي تقول عندي فينال فيها 50 واحد، انا je la conçois pas الحق، خاطر j'ai toujours fait des finales avec minimum 1000 personnes dans la salle، فهمت؟ في العشر سنين الاخرى الجيمنج مشاو يقدم، البوب كولتور دخلت بقوه وليزيفنت كبروا، اما الببليك نتاع الاي سبور مشاو ينقص. ولهنا نتسائل، اسكو الاي سبور حاجته بالجيمنج باش يعبي؟ ما فماش حاجه توقف على حاجه، فهمتني؟ عمرها في الدنيا ذي ما فما حاجه باش توقف على حاجه باش تعيش، فهمتني؟ الكواليفيكاسيون تاع اي اس اف we had thousands of viewers جايين just باش يتفرجوا اي ام بي كونتر الجيكرز، so we're not يعني dependent. اما كان نخدموا ونتواصلوا مع بعضنا باش نوصلوا بعيد. فيها بيز زاد كان تقعد من غير مصروف ونقفوا الناس الكل مع بعضنا. مادام الدولة ما قراتلناش حساب نقراو حساب للواحد. الولاد اللي يحب يعاون بالرسمي هاو الكود لو دينار نتاع لاي ام بي وتو نزيدو تلقاوه في الديسكريبسيون، وانا متاكد اللي الناس الكل باش تعاون خاطر بالرسمي توزع نقفوا مع بعضنا وقت الشده. علي قال لي علاش معناها ما تقعدش معانا وتتلهي بالليكيبا وهكا ما تخليش يصيروا مشاكل باش ما يصيروش مشاكل بيناتنا ودرا شنو فهمتني؟ ياك هو قعدت معاهم باش تكون ما فماش مشاكل في التيم، على خاطر اي 5 جوارات فهمتني يلعبوا مع بعضهم سيرتو في اللول باش تصير بيناتهم مشاكل نتاع كول في وسط الجو، ذاك يقول حكايه وذاك ما يعملهاش، بعد يتغشوا على بعضهم وتاكلوا بعضهم. مرحبا بكم في ريال، وصلنا توا لدبي فهمتني. تغديوا 8 ساعة كلها راقدة. عمك قالوا لها رقد على أزمة، رقد عليا، رقد على تونس. كويس، واتساب مان. انا لعبت معهم في كوريا، مشينا لكوريا كلينا ريحه على الوصله بصراحه مش نكذب عليك. ابار في الاي اس اف جيمنج وي سبور خدموا مع بعضهم ديجا وعباو صالات في برشا ايفينمونات. رغم هذا الكل امور الاي سبور ما تحسنتش والبنيه مازالت خايخه، خاطر مشاكل الاي سبور اعمق من هكا. You want to see your stars, the people that you love, the stories behind them. That's how you fall in love with celebrities. نفس الحكايه تمشي في اللول في الجيمنج. That's how esports is made. You create players, stars, the stars create viewership, the viewership generates sponsors, and it's like a triangle, and then that circle continues and it grows. اللي يقول فيه قعلول انه الجوارات اللي تربح لي تورنوات ولي ستار، واللي ستار هذم يجيبوا لي سبونسور، وهذه ترجع بالمنفعه للناس الكل. اول عرسه في البنيه جوار اي سبور، اسكو موجود في تونس واسكو ينجم ينافس في مستوى عالمي؟ انا عباد وصلت في تونس ضربة البر، ومش خرج عمل دورة ورجع، خرج خلى بصمة صغيرة ورجع. معناها فما عباد دو كاليتي بالحق. فما زاد سامي شيفا ريمايند نذكرهم مليح، وهما اللي ont toujours été à la tête des tournois نتاع CSGO qui ont été organisés. عاد en contrepartie
اقوى برشا من حاتم، اقوى جوار تونسي نتاع سيسرات معناها راتو تونس. Remind est trop fort. Remind est juste trop fort. Triple kill pour lui. La bombe est déjà amorcée par Crumbs. Impressionnant Remind. Encore une fois. كوميونيتي والسوشيال ميديا ما كنتش اكتيف جيم، على خاطر كنت حاط في مخي انه جوست ناس تيتروات دي تيترو هكاو، معناتها كنت لاهي بروحي هكاو نحب نشوف نيفو يقدم ومن بعد نخمم في الحكايات هذوك، وانا كنت نخمم كي نربح تيتر تجي الببليسيتي وحدها. تشبيني انا باش نخسر وقت اني اي كان براكتس فيها باش نجم يعني نعمل فيديو على روحي وقت اللي انا مش باش نربح منها شيء، فهمتني؟ هذاك كيفاش يخموا جولات الكل الاخرين، يقول لك شبيني انا باش ندخل روحي في الكوميونتي باش نخسر وقت كذا وكذا وكذا. اي دونت كير يعني كان في الستريم نتاعي 100 فيور ولا 500 فيور ما يهمنيش، شبيني انا باش نخسر يعني هذايا just for fame. ذاك كيفاش يخموا هما يوتيوبرز. they have a reason for fame because that's their job. It's their job to be as public as possible, to have as much reach as possible. As a player, your job as a player is play the game, get good. That's it. الجوار هما بيدهم مش عاملين معناتها دي زيماج كبار رواحهم ولا يخدموا على الفيزيبيليتي ولا يحكيوا منهم للي فان نتاعهم. سينو تو لازمك تخدم على السوشيال ميديا ولازمك تعطي ايماج لروحك ولازم تعمل فيزيبيليتي لروحك كبيره باش تزيد تمشي الامور، فهمت؟ ابار لي جوار اللي نعرفوهم ديجا، في اوت 2019 ريمايند وساد صحوا في يلا اي سبور، ايكيبا برو بيست في دبي، دونك الجوارات موجوده. اما باش يكون فما ستار سيستم لازم الجوار يظهر، وباش الجوار يظهر لازم يكون فما دي تورنوا. ديجا العباد اللي قاعده تعمل في الليفينمونات توا منا فينا، يعني تابعين لي سبورتس دي جون لا عنده لا جمعيه لا حتى شيء، فهمتني؟ دي جون قاعدين يعملوا في الليفينمونات. مانيش نحكي على الليفينمونات الكبار، خاطر الليفينمونات الكبار يجي مره في العام ويتعدى. دونك كيف النظم انا تورنوا، انا معناتها ولد الدومين نعرف العباد شنو تحب وشنو ما تحبش، نعرف العباد تحب تورنوا، نجم نلخصها لك في كونه عباد تحب توري روحها ما ملقاتش وين، خاطر ما فماش شكون ينظم لي تورنوا، فماش شكون ينظم بطوله، خاطر البرا نحكيو على بطولات. انت اون طونك جوور لازمك حاجه تموتيفيك، لازمك تعمل دي زوبجيكتيف بينك وبين روحك ومع ليكيب نتاعك باش تبراكتيسي، عندك دي اوبجيكتيف لازمك تحقق، فهمتني؟ ولكن انت الجوور ما تعطيهوش اوبجيكتيف، ما تعطيهوش حاجه تشجعه باش يلعب، فهمتني؟ ولا يولي لك كاجوال معناتها، ولا يلعب فور فان، ما عادش ملي كان هو يلعب باش يربح فلوس ولا يلعب على الجو. نتصور كان يكثروا لي كومبيتيسيون ممكن يطلع شويه النيفو، يطلع شويه قدر الجوارات زاد اللي خايشين. الاورجنايزرز بالرسمي يحكروا الجوارات، هذا شنو لاحظت؟ الاورجنايزرز ما يعطيوش حتى قيمه ولا قدر الجوارات جمله، وهذه بالرسمي حاجه اللي انا مقهور وماني بالرسمي قلبي وجعني عليها. لو تورنوا نتاع جو فيديو قاعد يتلعب كل مره في دي كونديسيون ايموند وافروز على لي جوار، معناها فما شكون وصف في تصويره متصور انه جوارات قاعدين يلعبوا كي القروده نتاع البلفيدير ناقص كان ترمي لهم الكيكي كوت اوف. هذا كلام ما قلتوش انا، خذيته نتذكره لليوم. ما دامش تقعد انت تعمل في ايفينمون كاش برايز اللي يربح 200,000، انا 200,000 نمشي نركب بهم ونجي. جوار تاع اي سبورت تحب معنا نحكيو في الموضوع هذا، جوار تاع اي سبورت باش يركب مثلا من قروان ولا من سوسه ولا من الجنوب ولا درامنين لتونس ليفينمون اللي باش يلعبوا، مش في بالك مش يركب بوبليش. انت كيفاش تعمل له 200,000 كاش برايز عادها باش يمشي يصرف اكثر منه، والله كيما نحكي لك يصرف 250 وين مش يبات، ايش باش ياكل، فهمتني؟ ماهيش رخيصه زاد الماكله، خاطر البرايس بول ماهيش ما ليميتي، ماهيش معناتها كبيره برشا، فهمت؟ ما فماش دي زورغانيزاسيون باش يخلصوك توليس معناتها سالير وباش تعمل بوبليسيتي وحاجات. مازلنا ما تحركناش، مازلنا ما وصلناش النيفو هذاك. كي تجي تلقى انت $250,000 برايس بول، ماذا بيك تجي وتحضر على الشارع معناتها وعلى الجو، تلقى عباد تشجع كي الكوره معناتها، مش فما حتى فرق، بريسك يغني ويدربك ويعملوهم الكل، فهمتني؟ فما معناتها برايس تخلي تجلب الاتونسيون تاع العباد. البرا كيما بولونيا راهي في صفر وانطلقت، انت لهنا في تونس تحت صفر، عباد تحب تطير وتلعب وما عندوش لا فلوس لا بيسي لا كونيكسيون، خلي عندنا الكونيكسيون، معناها موضوع اخر جمله ذيك. mettre la vision mais en même temps calmer tous les jours تاعك لي اوكي ما يسالش اجي عطينا الدرجه الاولى تا نطلعوا المون ايفريست، ما يسالش عطيني لا بروميير مارش وناريفا، فهمت؟ ماذا بيهم هما يمشيوا ويعديوا الغرام هذا يعديوه لدوتخ جون وما يبداوش يخموا ديريكتومون في الكومبيتيسيون، معناتها يفو بروباجي ديجا لو جو، تحطوا الباز ومن بعد تجي الكومبيتيسيون والانترناسيونال تجي. 2019
باش نلخصوا الجيمنج مازال في المرحله الاولى نتاعو، الدومين مازال في مرمى، وباش يجي نهار والمشاكل اللي حكينا عليهم الكل باش تتفضل. باش تقعد مشكل اس اس اي اللي هي الانفراستركتور. ما ننساوش اللي احنا عايشين في عالم ثالث، وتونس والافريق ماهمش داخلين في المارشي انترناسيونال. الكونتينون تاع الافريق نورمالمون تكون عندها كاليف وحده اللي يحطوها مع الاوروب، فهمتني؟ ولا خاطر يعرفوا اللي ما فماش دي تيمز، ما فماش معناتها بوكو تيم باش يعملوا انسكريبسيون، مش باش يعملوا معناتها مش باش تربحهم، فهمتني؟ باش يدخلوا في الخساره اكثر من الربح. كيما قلت لك توا ماكسيموم تنجم تلم، نتصور في كل جو في تونس ماكسيموم 12 ايكيب، اللي قبل كانوا يجيو 35 ايكيب في جو بركه معناتها. جوجل يقول لك انا توا قاعد نحل في لي كونت مارشون في العالم الكل، اسكو باش يبدا بالهند ولا يبدا بتونس؟ بريود السحرة مش باش تدوم، لي زيفنت باش يرجعوا، الحروبات زاد، حرب ضد عقلية، حرب ضد المجتمع. انا 2019 مازال مش فاهمين العباد شنو هذا. مازلت صغير تلعب تلعب ولا نمشي ونصر نمشي نعملوا قهوه، فهمت؟ تقول فيها فلوس ولا من الاخر سؤال الرسمي معناتها الواجب. والاساس نتاع كل حرب هي الفلوس. الفلوس هو اللي باش يدور كل شيء بيان سور. جينا 3 بلاس، انا غانيي 55 مليون دينار.